مساء الخير عليكم عملائنا. اليوم بداية تغطية الخميس، بداية جدا قوية من قسم السيراميك. شوفوا يا جماعة الكولكشنات الجديدة لسه بتترتب وبيطلعون من الكراتين، لكن قلت أوريكم هي على طول عشان عارفة يوم الجمعة وفي ال weekend أكيد ناويين يزورون شركة نيو معشار، فحوريكم الجديد في كل الأقسام. بداية من قسم السيراميك، التغطية من فرع جدة الواقع في شارع الستين شمال دوار الفلك أمام البيك. خلوكم معايا. بهذا ال collection الجميل الفخم اللي توفرت منه 3 قطع، 3 مقاسات مختلفة. أول مرة أشوف يتوفر عندنا. جميل اللون الأبيض، سيراميك أبيض مع رسومات باللون الأزرق. أجمل أجمل لون في السيراميك الأزرق، ما في أجمل منه. هنا حيجيكم الدائري المسطح، كمان توفر حجمين هنا لكم الصغير والكبير، والقطعة بسعر 5 ريال 75. هذا بس لعيونكم من هذا ال collection الرائع. يا جماعة شوفوا الجمال، الألوان تجنن. لسه في كمان ألوان بس قلت خليني أبدأ بالأجمل. توفرت الموف والوردي، مرة عجبني ال collection، يفتح الناس أصلا ما شاء الله. توفر جديد وخلصت كمية كبيرة منه بسرعة. القطعة توفرت منه. عندكم هنا الزبدية، هنا عندكم الدائري اللي بالعمق والدائري المسطح، توفر منه المقاسين، مقاساته ممتازة وجودته عالية وألوانه تفتح النفس. هنا عندكم كمان الورد، شوف كيف يجنن. كمان الزبدية والصحن الدائري اللي بالعمق وحجمين من الدائري المسطح. أعتقد القطعة بسعر 5 ريال 75. هلا بس شوفوا يا جماعة الألوان كيف مرة حلو. كمان يتوفر منه الأصفر، collection رائع رائع ما يتفوت، فخم وملفت لما يجوكي ضيوف. تبي كذا collection تميز فيه له ألوان ينبهروا فيها ضيوف. شوفوا هنا الأصفر كمان توفرت منه قطع مختلفة، 4 قطع زبدية. وهنا عندكم الدائري المسطح مقاس صغير، وفي هنا كمان الدائري اللي بالعمق، وفي المقاس الكبير من المسطح. 4 قطع من كل لون مميز من هذا ال collection الجميل. وهنا عندكم اللون الأحمر، يعني على الأحمر مرة ما توقعت إنه الأحمر بيطلع كذا يجنن بالسيراميك، يعني لون ما نشوفه كثير بالسيراميك. كمان هيجيك منه ال4 قطع، القطعة بسعر 5 ريال 75. هلا هنا هذا ال collection أبغاكم تركزوا فيه بالتفاصيل الجميلة. كمان توفرت منه 4 قطع بين اللونين الأصفر والأزرق، لمسات رائعة. اللون الأزرق كل ما يدخل القطعة بتكون جدا فخمة. الزبدية، وهنا عندكم الدائري المسطح الصغير، وهنا الدائري اللي بالعمق، وكمان توفر المقاس الكبير من الصحن الدائري المسطح. collection رائع. كمان في collection أفخم وأفخم باللون الأزرق هوريكم هو الحين. خلوكم معايا. كل اللي كانوا ناويين يجددوا أطقم السيراميك دي الفترة، شركة مجمع الشامل وفرت لكم خيارات متعددة بكولكشنات رائعة. انهاروا معايا قسم السيراميك هنا في الشامل. كل ما أخطط إني خلاص هذا الطقم بشتريه، يجي طقم أحلى وأحلى منه ويغطى عليه. هنا قسم الحيرة الحلوة كمان من هذا ال collection الرائع اللي باللون الجميل الملفت أخضر وأزرق، في أجمل من كذا. 4 قطع اتوفرت منه. هنا عندكم الزبدية مقاساتها اللي متوفرة جدا ممتازة للشوربة للسلطة حلوة. هنا عندكم الدائري المسطح الصغير، في هنا الدائري اللي بالعمق، وفي الكبير المسطح. القطعة بسعر 5 ريال 75. هلا باقي السوفليه، الحلويات اللذيذة. شوفوا ايش توفر اليوم. لسه باقي كمان ما ترتبت كل الاشكال، قلت خليني اوريكم. هي ما شاء الله مطلوبة وتحبوها لانها مرة توفيرية. هنا حيجيكم المقاس الكبير في له الحبتين بسعر 5 ريال 75. هلا بس حتجيكم سيراميك وتعملوا فيها احلى سوفليه. وهنا عندكم مقاس وسط في له 3 حبات بسعر 5 ريال 75. هلا. هنا المقاس الأصغر فيه له 4 حبات بسعر 5 ريال 75. خلوا بس حقيقة عبوات توفيرية. هنا عندكم مقاس كمان أصغر فيه له 5 حبات بسعر 5 ريال 75 هللة. والمقاس الصغير هنا حيجيكم ميني كمان كثير طلبتوه ولا أوفر منه، فيه له 6 حبات بسعر 5 ريال 75 هللة. بس لحقوا عليها، مرة جميلة دي الحجم. لو عندك ضيوف كده حابة تعمل التميز في شركة مليون مع الشامل هو قسم الأكواب. شوفوا وفرنا لكم هذه الفرنجين المميزة الأنيقة، والمفاجأة أنه وفرنا لكم صحنها وبكم. دائما كنتوا تقولوا لنا أنه 5 ريال كثير على الصحن، وفرنا لكم هو بسعر 3 ريال 45 هللة بس لعيونكم، وفرنا عليكم حتاخدوه بهذا السعر الجميل. Collection جدا مميز جدا، يعني ما حتلاقوه مكرر، مرة حلو، لا تضيعوه حقيقي فرصتكم. شوف الصحون الجميلة اللي توفرت، حتجيكم صغيرة مقاسها كذا تنسقوها مع فناجين القهوة العربي، ممكن تستخدموها مكسرات، حجمها صغير بس تصميمها جدا أنيق مع اللمسة الذهبية كمان. حتاخدوا القطعة بسعر 5 ريال 75 هللة. حتجيكم كذا فيها قاعدة خفيفة حلوة مرة. وفرنا لكم أكواب الهبة الدواري أكثر من تصميم، وهنا الحين وفرنا لكم لون جديد من ده التصميم، جاي لونه مو زجاج شفاف، جاي كذا فيه له لمسة لون بني. خدوها وطبقوا الترند وشاركونا، مرة ننتظر انكم تشاركونا بالترند الرهيب. شايفين معاي كمان ده التصميم، هذا أكثر واحد عجبني مرة حلو. كمان ده التايت وفرناه لعيونكم 3 تصاميم، حتاخدوا الكوب بسعر 5 ريال 75 هللة بس. كثير شاركوني انه من برا الشامل اخذوها بسعر فوق 30 ريال، وهنا بس في الشامل ب5 ريال 75 هللة. الفرق مرة يقهر، لا تقهروا نفسكم. كمان المراكن اللي توفرت أكثر من تصميم مميز ورائع، حيكون إضافة تكسر لك اللون، تكسر الروتين في ديكور منزلك. شايفين التصميم المميز ما شاء الله، جودة عالية ولمسة ذهبية، يعني تصميم كامل لإضافة التميز لمنزلك. هنا عندكم التصميم الثاني جاي أوراق شجر بس مرة مميزة، عرفتوا تنسقوه مع ورد صناعي أو طبيعي. وحوريكم كل التصاميم اللي توفرت رائعة وبسعر 5 ريال 75 هللة. هذا التصميم الثالث اللي توفر من نفس المجموعة الرائعة اللي باللمسة الذهبية، style ال marble الأجمل والأفخم واللي عليه طلب عالي ما شاء الله، يستحق إعجابكم، رائع. وحتاخدوه بسعر 5 ريال 75 هللة بس. هنا كم شكل توفر ما شاء الله، تشكيلة واسعة، حوريكم كل الأشكال المميزة اللي توفرت. حابدأ بهذا التصميم style marble كمان رائع، شوف كيف نسقته مع نبتة صناعية باللون الأحمر. هنا عندكم marble بس التصميم أنعم، هنا مخطط باللون الذهبي، شوفوا في أفخم من كده. عشاق الذهبي حتيجوا هنا تحتاروا. ده التصميم الترند الهبة وفرنا لكم هو. هنا تصميم لما نقول لكم خلوا كل تفاصيل ديكور منزلكم علينا. شوفوا المراكن اللي توفرت، ألوان مختلفة، تصميم رائع وبسعر 5 ريال 75 هللة بس. ما حتلاقوا إضافات مميزة لمنازلكم إلا في شركة مليون مع الشامل حرفيا. شايفين اختلاف الألوان كيف تكسر اللون، لو عندك ديكور اللون الأبيض، ألوان فاتحة، جميلة جدا. حبيتها، شوفوا كيف الألوان تفتح النفس، تصميمها مرة جميل. هتاخدوها بسعر 5 ريال 75 هللة بس. شوفوا الألوان المختلفة، عندكم أبيض، وردي، موف، فيها درجات برتقالي، حلوة حقيقي عجبتني، وبسعر 5 ريال 75 هللة بس. قسم مراكن الزرع اليوم مبدعين بالجديد. شايفين اختلاف الألوان يا جماعة؟ الأزرق مرة جميل، حتى الأخضر وفرناه، وبسعر 5 ريال 75. هذه بس هذه مراكن الجميلة الفخمة، والقسم جدا واسع والتشكيلة جدا واسعة، تاخذوا اللي يناسبكم بسعر 5 ريال 75. هلا لبس. يوم خميس عارفين تبغوا تشتروا مفرحات من الشامل، عندكم طلعات بكرة على البحر مع القهوة العربي، تبغى شوكليت لذيذ أكيد وبعرض قوي زي كذا. عملنا لكم العرض عليه بالحبة عشان تختاروا الأنواع اللي تناسبكم، ما نقيدكم بمغلف واحد. هنا عندكم تبغى تاخذوا بالفستق، تبغى تاخذوا بالحليب، تبغى تاخذوا dark chocolate اللي يناسبكم. أنواعها متوفرة هنا بالفستق، متوفر هنا شوكولاتة بالحليب الألذ أكيد، متوفر كمان ال dark chocolate، متوفر هنا عندكم بالبندق، ومتوفر باللوز. مرة رهيب العرض. وهنا عندكم بالمكسرات المختلفة، انتوا تشكلوا على كيفكم. الست حبات بسعر 5 ريال 75 هللة بس. وهنا عرض تاني كمان على الشوكليت، تجيكم هذه الشوكولاتة اللي بالحبوب، ما حتاخذ المغلف ولا الاثنين ولا الثلاثة، الأربع حبات بسعر 5 ريال 75 هللة بس. ما في أوفر من كذا يا شركة منوم مع الشامل، دلعتي عملائك. العروض على الشوكليت عملنا لكم اياها على اكثر من نوع عشان نرضي كل الاذواق. خلينا نشوف الشوكليت هذا اللي بيجيكم كذا بالمغلفات اللذيذة، اكيد اكثر من نوع كمان عملنا لكم عليه عرض. هنا عندكم باللوز حتاخدوا مو الحبة ولا الاثنين، الثلاثة حبات بسعر 5 ريال 75 هذا بس. وهنا وفرنا لكم كمان هذا النوع الرز محمص مغطاة بشوكولاتة الحليب. هنا عندكم بالبندق كلها عليها نفس العرض التوفيري، 3 حبات بسعر 5 ريال 75 هللة. وإيش توفرت الحلويات المصاص اللي بيحبوها الصغار قبل الكبار، أنا أول واحدة أخذتها. توفر ده النوع، وكمان يتوفر هذا النوع اللي على شكل القلب، وكمان توفرت دي المغلفات. هنا حتجيك الحلاوة مصاص blueberry، وكمان وفرنا لكم نكهة الكولا اللي يحبوها الأطفال، مغلفات توفيرية. هنا كمان حتجيكم فيها ال 400 جرام بسعر 5 ريال 75 هللة. ايش توفر كمان لسه بيترتب بسكوت نيوتيلا اللذيذ، كلنا عشقناه من اول ما طلع ما شاء الله، يعني منتج من شركة نيوتيلا مرة مرة لذيذ. انا صراحة من عشاقه، اول واحدة اخذته انا برضو، مرة لا يفوتكم. حيجيكم بالمغلف الحبتين بسعر 5 ريال 75 هللة بس. انا اخذت كمية عشان عارفة انه حيخلص مرة بسرعة ما شاء الله في ال weekend، تعالوا لحقوا عليه، مرة لذيذ مع قهوة عربي. اتوقع اللي يعشقوه يعرفوا قد ايش لذيذ مع القهوة العربي. كمان رجعت اتوفرت كل انواع الجلاكسي. هنا عندكم توفرت الشوكليت بالحليب، توفرت اللي بالكراميل كثير تسألوا عنه، كمان هنا توفرت اللي بالكيك، هنا بالمكسرات، كل الانواع وفرناها، كثير بتسألوا عنه الجلاكسي. هيجيكم كده ال pallet او اللوح بسعر 5 ريال 75 هللة بس. كل الانواع وفرناها لعيونكم.